كنت أشاوركم شلون دينتكم، شلون حياتكم. جاكم مقاطع سطح مقطع من سطح موز الطيور. أتمنى يا حبايبي اللي ما مشترك اشتركوا، واللي ما مطلع يعطينا لايك حتى يوصلكم كل ما هو جديد من قناتنا. إن شاء الله مرتاحين إن شاء الله يا حبايب. هاي الزجاجة اللي مالتنا هنا كما تشوفون نغني. هاي الزجاجة ما شاء الله بس برش كبر هذا الهن يا حبايب. هسه هذا عندي طالع، عندي اتارنا طالع حبايب. يا حبايب هاي التور مالتنا طبعا نكلتها كل واحد نص خاشوقه، ونص الخاشوقه ورا المطيار ينزلن. خوش حبايب بس نطلعهم وياكم ونقول بسم الله. توكلنا عليه ونقول بسم الله. عندي هذا عفو شوي، هذا ما يطيب عادي، هذا المخلف. عندنا سبنا مالتنا الترس وياكم عن طيرهم يا حبايبي، وياكم ويانا. شباب نوكلناها يا حبايبي. هاي التور مالتنا طايرة، طبعا هدف لي واحد بس مبتور ما شاء الله مطيرة كنا تور هو. طبعا اخوه راح لان حطيتهم بهذا البرج الحمر ذاك، فطلعتهم فسبحان الله راح ما لي نصيب بيه. فهسه هذا شكلته يلا جلد عليه. شباب الطيور عرفت شلون تطير طيوري. انا قاعد اطيرها يلا ياكلها، فغلط لازم اول شي تاكلها يلا تطيروها. فكل منو حسب طيوره. كوبيهم بالعكس، سماتي لا والله اذا ما ياكلن ما يطيرن. شباب عد ما اوصيكم باللايك ترى حبايب، والله التعب قاعد اتعب عليكم، وشيء بسيط تقدموه لي يعني شيء جدا بسيط. شباب نزل التور، نزل التور يا حبايبي. شباب الطيور قاعدة ترى مو قاعد يعطيني يومية. هذه راني مرتنا همجية كل نزلين. هاي التور خلنا نجيها قدامكم شوي بالقاعة تونسون عليها بكل. قايل لهم والله شباب هاتي تبيض لازم تحله. شباب طولنا عليكم بهذا التور، هذا قام يطير عنا ما شاء الله علينا. عندنا هذا التور بس قبق، هذا بس قبق قام يطير علينا. عندي يعني بيها التور جينات الحمد لله. بس يا حبايبي هاي القصة اليوم حسولف لكم عليها ان شاء الله. راح يصير تطورات شوي جديدة، ان امتى تصير تطورات الا نوصل 1000 مشترك. نوصل 1000 مشترك انا اقول لكم كلها تصير جديد، كلها الطيور تبدل، سطحي يصير يخبل، يعني شي تطويرات حلوة. شباب ما اوصيكم باللايك والدعم، شباب ما اوصيكم بعد رجاء الشباب اشتركوا بالقناة وانطوا لايك اي حبايبي يا جناية. وبعد ما اوصيكم اني ترى اكثر ولا اقل انا اقدم لكم شيء يعني تعب والله، وانتم شيء ما تقدمون شيء بسيط. يعني هذا ابسط شيء اطلبه عندكم هو اللايك والاشتراك بالقناة على زر الاشتراك. قناتنا على اليوتيوب صار لها تقريبا سنتين، وبعدنا على 63 مشترك والله 62 عفوا. بالحدث احنا ما صار القناة. فأنا بعد ما اوصيكم والله انكم قنوات شو اقول لكم، هي الرزق على الله. وبعد انا علي نوركم يا حبايبي. اخوات مالتنا بيها مهلسة مو كلها تطير يعني كذا يا حبايب. طيرها وارجع لكم، يعني شوية صعب مقدار ما سطر بيد وحدة. انتظروني ثواني وارجع لكم شباب. طبعا راح الحمر شوية نضرب نرجع على الحمر، او خلي هسه من اكمل وارجع لكم. انتظروني شبابنا الحلوين. هاي التور طارت ما شاء الله، صلي على محمد وآل محمد. شباب فخر الالعاب هاي سويتها ما شاء الله قام يطيرون عليها. شباب صدق صارت وين سما الله.
شوف عندي هذا والله توجه ما اعرف ايش بيه هذا الرخيط ما اعرف ايش بيه. فيا حبايبي سطرنا التور مالتنا. شباب ان شاء الله نتعلم ارجع اصور لكم ثواني وارجع لكم. شباب نزل الطريق قدامكم هسه حبايبي على ما قطعنا ورجعنا لكم. يا حبايبي والله خوش ما رحمتهن خليتهن العودة السوداء والعلاقة تسمى الزبال جبت وعلاقة وطيرتهن بي ما رحمتهن رحم بس شعلوا اليوم شلتهن شيل بس هاي حاطة عندي ذاك التور مالي اذا تشوفونه ذاك لزمناه حطه هناك. طبعا تويتر ما نزل بعد ما يتحمل فالحمد لله هو قال لي اني ما اتحمل يعني وين يروح السوق. خوش شباب هاي دورنا قدامكم هسه ترى نطول المقطع عليكم ولا علينا. طلع هذا الفرخ همينا وياهن نخرجه هسه وياهن. تبغى شنو قاعد هنا يلا شباب الفرخ طلعنا وياهم هسه قدامكم يا حبايبي. شوف هاتون ان شاء الله يعني شو هذا المقطع الثاني ان شاء الله باكر نحكي لكم عليها. الفرخ شباب شو قام يخرج نفسه واحد ولا لي شغله بيوني شباب حوله هو طار واحده. شوف خلينا نحاول نشيله من هنا نحاول نلقى مكان. يلا بسم الله. شوف هذا المهضة طار صعد هنا قدامكم الحمد لله. همزين قام يتخرج وياهن هسه هو هنا حاول ادشر. وعندنا هذا مالي متلك حاطينه على هذا البيت. عندنا اثنين حاطات ان شاء الله ذني اقول لهن باي باي. هسه نجيلكم الحمار. شوف هذا المقطع اليوم هسه ان شاء الله ولا حقه اطلع لكم الحمار اصلا حباب ما يطيرن فما يحتاج اطلع لكم معلش. شوفون هسه جولة غريبة الحمار. ان شاء الله الحمار عالشتا تونسون عليها. ان شاء الله الشتا قوم اطير 30 20 ان شاء الله الشتا حبايب كل شيء له حل. ويا حبايبي بعد ما اوصيكم بالدعم واللايك والاشتراك في القناة. هاي الزواج مالتنا يا حبايب. حاول لكم عندي فعل هذا الطيرة اخذته فكيته مسافة 10 كيلوات. طير رجعت هو لا والله ما رجع طلع والله طلع مو منتهز هذا والله ما خوش مو منتهز. هذا ذب هذا سلبنها ذب لي اشوف هذا الخطوط يطلع زين فطلع والله ما خوش شباب. فاني رايد اجيب 3 فله زواجل شوي مضبوطات يعني مال السباق ان شاء الله حجيبهن بعد كم يوم هن اجيبهن واجيب 2 حمار 5 ان شاء الله جايت بالطريق. وعندنا هنا كم طيرة طلعت الصفة هاي ان شاء الله شباب هالطيور كلها تنباع حاشيلها ان شاء الله بعد كم يوم كلها صفيها لان شباب الطيور مستفاد من عندها هاني. وبنا شباب خلينا نكون واقعيين الطيور ما تطير خوش حكي خوش. اول نقطة هنا ما يطيرن. النقطة الثانية يا حبايبي ان يعني سعرهن مو حيل يعني اقل شي سعر الدجاج ب4000 سعر التك الواحد ب4000 يعني شي قليل. لا رافل الزوج لا والله عندي المخاليف ذن الزوج 15 اعطوني بيهن وما بعتهن. فعندي ذن المخاليف مالاتي هذه مالاتي تك ب4 ان شاء الله حينباعن ان شاء الله حينباعن ونصفيهن ان شاء الله. وان شاء الله المقطع الجاي ان شاء الله احلى دوز المقطع الجاي شباب ان شاء الله بعد اسبوع النوبة ان شاء الله ذن ينباعن بحيل الله ان شاء الله كلها صفيها بحيل الله ان شاء الله. نوب هيك تقريبا 5 ايام يوم 8 بالشهر ان شاء الله تنباع هي اذا صار عندي مجال ان شاء الله تنباع. يلا شباب هسه نرجع وياكم الموضوع الزواج شباب انتظروني خطبوا بالتور وارجع لكم الزواج. انتظروني حبايب قلبي يا شباب تنسون اللايك خاف ما نرجع لكم. يلا يا حبايبي رجعنا لكم ويا الزواجي مالتنا نطلعها هسه قدامكم. يلا حبايبي حباب ونقول يا الله نقول
شباب نطلق من قبل صواريخ. الترماتنا قام يفتري الجي هذا جي. تروح سلف عليك. ما شاء الله شباب شوفوا عندي والله يعني مقصوصة وما شاء الله. شوفوا الزوج الطارق قدامكم. وعندي هالمقصوصة وينها؟ شباب هالمقصوصة ما شاء الله طارت فينا راحت. شوف ذاك يصير محطوطة هناك بعد ما يدري انه ها. يلا يا مخاليف اجيب لكم اياها من الزوم. ما شاء الله. شوف والله عندي طير عندي تلك وضربت ما شاء الله حباية في ترميات عامة ما شاء الله خوش صحة. شوف والله لي واس بالزواج الحيل يعني عندي استعداد ابيع الأرض كلها واجيب زواجي. استعداد عندي يعني أنا الزواج عندي أحلى شيء. شوف ايش يسوي به يعطيني المتر وهذا هو واحد تو يخرج نفسه ولا خرج يعني ما شاء الله عندي هاي المقصوصة. شوف شباب على مثل شباب والله ذني زواج ما شاء الله يعني أمهات مفكوكات فوق 70 كيلو وما شاء الله يعني خير من الله. احنا شو نسوي بهن بس المهم يطيرن. هسه يا شباب الطيور وياكم نونسكم شوية جنات الزواج تحياتي لكم. شباب انتظرونا ان شاء الله نزل ذني شباب. اليوم الحمر ما تطلع لنا هن ما يسون. شباب النقليات تعلق شوف شباب يوم صغير مع المحطات يحط هسه شباب حطيت برجهن واذا صار ما جوال اصور لكم نقطة خفيفة على الحمر. هلا حبايبي برجت الزواجل بعد عشان مغسول عطيتنا اياه. هسه نجي لكم الحمر نقلعهن. هذا الحمر عمودكم هاي الحمر حبايب تاكل مرة. شوفوا ما هاي قديمة هسه جديدة. هاي خليهم بيها. شوفوا نعطيهن اضراب وحنطفها. هاي الحمر البغات اللي عندنا زنوه هنا ان شاء الله. الحمر برج هناك بس قليلة سعدتها. ان شاء الله شباب حجهز الخانات عندي جوا خانات ان شاء الله حجهزهن وانزلهم بالخانات. وهذا البرج اخلي شطلع عندنا فرخة اذبها بيه والكبار توزعنا برجتهم. حاول اطيرهن اطير لكم حاول اطيرهن. وانه ما ران والله هذا عندي هذا قوي يطير. طارن والله بس هذا هي عندي ما يتحمل. شوف الحمر 4 طارت طارنا التور مالتنا الجلد. هذا الحمر طيرناهن عمودكم والله وقوة طيرن. فين التنكات هسه؟ واحد طيب وهذا بينهم طلع طار. شوف هذا حتى ما دقيته في فصل قوي يعني هيك تقريبا طيرته أقل من شهر. طيرته تقريبا شباب طيرته شهر وقعدته فحل هو طلع ترى. الشباب بدي اجيب طواير حلوة حجيب ما اعرف اجيب حتى يذب لي حلوات. اثول والله الرحمن شفت اثول من عندك يعني. شوف وين حط على الصحن مال الترنيات والدشار ما يحط عليه. يلا شباب اشتركوا وطلعوا لايك وصلوا كل ما موجودين محمود الصياد.